عيد مبارك سعيد. اليوم جيت باش نلبس هذا الروبو القفطان المغربي بمناسبة العيد، نخرجوا في الشارع هنا في الشينوا، شوفوا la réaction الشناوه كي غادي تكون. Let's go. البوليسي ما فهم والو، تيقول هادشي. العروسة ديالنا واجده، شتي كي جاتنا بالقفطان المغربي، ناقصاها غير الحنه. 你好. 你好啊。 ودابا غادي نخرجوا للشارع باش نشوفوا la réaction ديال الناس كي غادي تكون، ونفرقوا عليهم هاد الحليوات بمناسبة العيد. Let's go. 你帮我说عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. جات واعرة بالقفطان. تما كلشي دار علينا هنايا. 好的。大家可以拿，可以想吃吗？哦，عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. شوفوا لي هنا القفطان المغربي منور في الشينوا. 你好啊，小朋友。 تيقولوا جات زوينة بزاف اللباس. هاكا عجباتهم اللبسه. 真漂亮哦！ عيد مبارك سعيد. ناضي. وما تنساوش تقولوا لي في les commentaires واش تبغيو المرة الجاية نلبس شي روبو جلابه. يلا عيد مبارك سعيد. Bye bye.